أول إشي عنا إنشاء قاعدة بيانات جغرافية ومجموعة البيانات. نفتح مشروع أرك ماب. طبعا هذا الأرك ماب مفتوح عندي من أول، فيه جميع البيانات والطبقات اللي راح نتعلم كيف نقوم بإنشائهم في هذا الدرس. نفتح ماب جديد. طبعا أول ما أفتح ماب جديد مهم جدا أن أقوم بتعريف نظام الإحداثيات أول ما أقوم بفتح مشروع على الأرك ماب. بعد ما فتح عنا مشروع جديد نضغط على كانسل ونروح بنعرف نظام الإحداثيات. طبعا نظام الإحداثيات اللي بستخدمه أنا بالستاين جريد. كيف الوصول لهذا النظام؟ أنا بقدر من خلال رقم هذا النظام، هي موجود عندنا هون 28191. نكتب هون 28191، نضغط على انتر، بيظهر عندنا هون بنضلله، بنعمل ابلاي واوكي. بعدها بضغط ابلاي واوكي. هيك انا عرفت نظام الاحداثيات. طبعا تقدروا انتم تتفرجوا على جميع هدول الصور كمرجع بعد متابعة هذا الفيديو. المحتوى الاول انه طريقة انشاء قاعدة بيانات جغرافية. عشان نحدد الطبقات اللي احنا بدنا اياها بنروح اول اشي على اي ملف من خلال الارك كتالوج، نقوم بانشاء مجلد جديد نسميه تيست مثلا. بداخله بنقوم برايت كليك، نعمل نيو، بنختار فايل جي داتابيس او بيرسونال جي داتابيس. راح اختار فايل جي داتابيس. طبعا الفرق بيناتهم في مقال موجود على الموقع، من خلال قراءة هذا المقال نعرف شو الفرق بيناتهم. لاختصار الوقت راح يتم التعرف العملي في انشاء قواعد البيانات الجغرافية. انا هيك قمت بانشاء قاعدة بيانات جغرافية، بقدر اسميها اي اسم. هاي سميتها جي اي اس. بداخل هاي قاعدة البيانات بقوم بإنشاء مجموعة بيانات فيتشر داتا سيت، بسميها أيضا تيست. نضغط على نيكست. بعدين بنختار نظام الإحداثيات. أنا طبعا حافظ نظام الإحداثيات اللي بشتغل عليه. نضغط على نيكست ثم نيكست، وآخر إشي بيجي عنا فينيش. أنا هيك قمت بإنشاء مجموعة بيانات. طبعا بداخل مجموعة البيانات بقوم بإنشاء الفيتشر كلاس. شو المقصود بالفيتشر كلاس؟ هم عبارة عن طبقات داخل قاعدة البيانات، هم عبارة عن طبقات داخل قاعدة البيانات الجغرافية مثل الموجود عندنا هون. هذول الطبقات احنا بنقوم بعمل مثلهم بهدف التعلم في إنشاء الطبقات داخل قاعدة البيانات الجغرافية. طبعا أنا بقدر أقوم بإنشاء طبقة داخل قاعدة البيانات مباشرة بدون مجموعة البيانات، لكن الأفضل إنشائها داخل مجموعة البيانات، لأنه داخل مجموعة البيانات في عنا ضوابط كثير مهمة مثل توحيد نظم الإحداثيات، وأيضا إنشاء مجموعة من التحليلات مثل التحليل الشبكي والشبكة الهندسية والتوبولوجي وعمل علاقات بين هذول الطبقات. إذا بعد ما أروح على فيتشر كلاس بقوم بكتابة الطبقات اللي أنا بدي أقوم بإنشائهم. أول طبقة اللي هي منطقة الدراسة، نكتب study area. بقدر اختار لها اسم مستعار. بختار نوع هاي الطبقة. طبعا منطقة الدراسة بتكون بوليجون مضلع. قبل ما اروح على نيكست، باسم الطبقات ما بنفع اكتبها بفراغ، يعني اذا حطيت على نيكست بعطيني في عندي ايرور هون. فانا بقوم بوضع اشارة شرطة صغيرة، بعدها بضغط على نيكست التالي، بعدها نيكست. بعدين بيجي عندنا هاي واجهة اضافة الحقول. لو رحنا على هدول الطبقات، رحنا مثلا على طبقة البلوك، رايت كليك، نضغط على الاوبن اتريبيوت تيبل. موجود عندنا هدول الحقول. هدول الحقول انا بقدر اضيفهم من خلال هاي الايقونة اد فيلد. بكتب اي اسم بدي اياه وبختار النوع، بضغط على اوكي. انا هيك ضفت حقل جديد. لكن عند انشاء الطبقات انا بقدر اكتب جميع هدول الحقول مرة واحدة. يعني مثلا انا بدي اسم لمنطقة الدراسة، هي بكتب نيم، بختاره تكست. بقدر مثلا اختار اي دي مثلا رقم لهاي منطقة الدراسة، وبختار النوع يكون مثلا لونج انتجر، عدد صحيح طويل بوسع لأكثر من 5 خانات، أو عدد صحيح قصير أقل من 5 خانات. احنا بنخليه لونج انتجر طويل. وأي حق اللي أنا بشوفه مناسب لأي طبقة راح أضيفها بكتب
في هاي الواجهة أسماء الحقول وأنواعها، أو أنا بقدر أقوم باستيراد حقول بأسماء وأنواع معينة من طبقة موجودة عندي سابقا من خلال import. بختار أي طبقة بدي أخذ منها أسماء وأنواع الحقول. مثلا هاي البلوك بحكي له آد، هاي كتب لي جميع الحقول اللي استوردها من طبقة موجودة عندي سابقا. بعد ذلك أنا بقدر أضيف أي حقل بدي إياه. هاي نيم الاسم والاي دي رقم منطقة الدراسة. إذا بهاي الطريقة أنا أقوم بإنشاء الحقول. بعدها بضغط على فينيش مباشرة بيظهر عندي هاي الطبقة. إذا مش موجود هاي الطبقة أنا بقدر أضيفها من خلال الاد داتا، بروح على مكان الحفظ موجود عندنا هون. هيك أنا قمت بإضافتها، أو من خلال الارك كتالوج بوصل لمسار هاي الطبقة بقوم بسحب والإفلات. هيك أنا بقوم بالإضافة. أيضا الطبقة الثانية اللي بدي إياها داخل قاعدة البيانات اللي هي قطع الأراضي البارسل. بضغط على التالي ثم التالي، وبعدها بستورد الحقول اللي بدي إياها من طبقة سابقة موجودة عندنا هون باسم بارسلز. نعمل له اد، بيظهر عندنا جميع هاي الحقول. بضغط بعدها على فينيش. ايضا احنا بلزمنا طبقة من نوع خط وطبقة من نوع بوليجون. طبقة من نوع بوينت اللي هي طبقة الاشجار التري، نكتب تري، نختار نوعها بوينت، نضغط على نيكست. طبعا طبقة الاشجار في عندي انا انواع كثيرة منهم، لذلك بدي اقوم بعمل سب تايب لطبقة التري. وعشان اجعل هاي الطبقة فيها سب تايب يجب ان يكون نوع الحقل شورت انتجر. يعني لو رحنا على طبقة الاشجار السابقة وعملنا لها open attribute table بيظهر عنا حقل السب تايب اللي هو اسمه تايب. بدي اكتب انا نفس هذا الاسم، بقوم بعمل نسخ لهذا الاسم. طبعا النوع لونج انتجر، نعمل كنترول في والنوع يكون انتجر. ايضا معلومة جديدة، انا بقدر اختار قيمة افتراضية بتظهر عندي لما اضيف اي فيتشر موجودة عندي داخل اي طبقة شغال الايديت عليها. يعني انا مثلا بدي ارسم شجرة، بدي يكون الديفولت فاليو يكون عندي مثلا رقمه 99. اي شجرة بقوم برسمها راح يعطيني الحقل تايب يكون 99، لكن خلي الرقم يكون 1 مش 99 للتوضيح اكثر. لكن خلي الرقم عندي يكون 0 اللي هو الديفولت فاليو يكون 0. فقط حقل واحد بدنا اياه احنا اللي هو التايب، نوع الشجرة. نضغط على فينيش. بعدها بنقوم باضافة طبقة الشوارع، اسمها رود، ونوع الطبقة لاين. شو المقصود بالفيتشرز؟ المقصود في الكلمة فيتشرز يعني معالم او ميزات او ظواهر جغرافية. يعني مثلا انا عندي طبقة الطرق مرسوم فيها 20 طريق، كل طريق يعتبر ظاهرة او ميزة او معلم جغرافي، معناها في الانجليزي فيتشر. نضغط على نيكست. بعدها بنختار الحقول المطلوبة في طبقة الطرق اللي هم حقل خاص في السب تايب وحقل خاص في عرض الشارع. طبعا عرض الشارع مش راح يكون يزيد عن اكثر من 5 خانات، لانه عرض الشارع بيكون 2 متر 4 متر 8 متر 16 متر ممكن 32 متر. فلهذا السبب انا خليت نوع الحقل شورت انتجر. بعدها بنروح على فينيش. وهيك احنا ضفنا 4 طبقات راح نستخدمهم في شرح هذا الدرس. وهلا راح يتم شرح جميع انواع الحقول. ورحنا على اي طبقة موجودة عندنا open attribute table ورحنا على add field. طبعا شرح الحقول وانواعهم موجودة عندنا في هذا المقال. نعمل على هاي الصورة رايت كليك ونفتحها في متصفح جديد. طبعا عندنا اول نوع شورت انتجر اللي هي ارقام صحيحة عدد خاناتها اقل من 5 خانات، واللونج انتجر ارقام صحيحة عدد خاناتها اكثر من 5 خانات.
غير محدود يعني. وفي عنا نوعين، الفلوت والدبل، خاصة بالأرقام العشرية. طبعا الدبل بكون أرقام عشرية أدق من النوع اللي قبله، والتكست اللي هو خاص بالكتابة والنصوص والأرقام والشحطات، وبشمل جميع الشغلات اللي أنا بقدر أدخلها من خلال لوحة المفاتيح الكيبورد. وعندنا حق الخاص في الديت اللي هو التاريخ والوقت والزمن. وعندنا آخر 3 حقول هدول خاصة بتخزين بيانات كبيرة الحجم مثل الصور والوسائط المتعددة. كيف أنا بقدر أشوفهم على الأرك ماب؟ لما أقوم بعمل آد فيلد بيظهر عندي هذا الواجهة، بقوم بكتابة اسم الحقل، بختار نوعه حسب المدخل اللي أنا راح أتم إدخاله. وهيك إحنا تعرفنا على جميع أنواع الحقول.